في هذه التماثيل الموجودة في البيوت مجسمات لشخصيات أفلام بغرفته للزينة فقط، ونصحته ترك هذه العادة لكنه لا يريد. أنا سألت عن التماثيل. إذا كانت هذه المجسمات مصنوعة بغرض الزينة، قال 7 في الأرض وربا في السماء. يثيرها أولئك المتطرفون والمتشددون، يعني كيف نرد عليهم؟ تمثال ايرون مان مثلا موجود في مطاعم، تمثال كنتاكي، صح؟ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni. Perbedaan itu ada, namun masalahnya ada pada bagaimana kita menyikapi perbedaan tersebut. Nah, sahabat-sahabat harmoni sekalian, kemarin sempat ramai soal patung-patung tokoh-tokoh nasional yang dibongkar dari salah satu museum nasional di Jakarta. Nah, saya kira teman-teman sudah tahu semua ya beritanya. Silahkan dicek. Nah, ternyata belakangan patung-patung tersebut dibongkar karena alasan agama. Katanya agama Islam itu melarang patung, mengharamkan patung. Nah, di video kali ini kita akan membahas apa benar agama mengharamkan patung. Nah, jawabannya akan dijelaskan oleh para ulama Timur Tengah. Seperti biasa, ada ulama dari Arab Saudi, ada juga ulama dari Mesir. Langsung saja kita saksikan sama-sama jawabannya. Dan seperti biasa di akhir video saya akan memberikan sedikit kesimpulan. في هذه التماثيل الموجودة في البيوت سواء كانت معلقة أو موضوعة على الرفوف أن هذه التماثيل يحرم اقتناؤها ما دامت تماثيل حيوان، سواء كانت خيولا أو أسودا أو جمالا أو غير ذلك، لأنه ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أن الملائكة لا تدخل بيتا فيه صورة، وإذا كانت الملائكة لا تدخل هذا البيت فإنه لا خير فيه. أنا مبتعث وأسكن بشقة مع أصدقائي وكلهم مسلمون، كل واحد عنده غرفة، واحد منهم يضع مجسمات لشخصيات أفلام بغرفته للزينة فقط، ونصحته ترك هذه العادة لكنه لا يريد. وسمعت أن هناك حديث يقول لا يدخل ملك. على كل حال قضية الصور وهذا لا شك أنها لا تجوز، خاصة التماثيل باتفاق أهل العلم أنها لا تجوز. أنا سألت عن التماثيل وعن تعليق الصور. أما التماثيل فلا تجوز. تمثال على شكل جمل، تمثال على شكل زرافة، تمثال على شكل فيل، هذا لا يجوز. وسبب وقوع الشرك في بني آدم هو صناعة التماثيل. لذلك قال الله سبحانه وتعالى عن قوم نوح، قالوا ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا، وهؤلاء هم تماثيل صورت على أشكال قوم صالحين كانوا فيهم، فلا يجوز صناعة التماثيل. إذا كانت هذه المجسمات مصنوعة بغرض الزينة والذكرى، وهو الغالب الأعم من استخدام الناس اليوم، يتخذون هذه المجسمات إما للزينة أو للذكرى، ما هو الحكم؟ أجمع العلماء على تحريم التماثيل والمجسمات إذا كانت متخذة للزينة والذكرى، ولا خلاف بين العلماء في هذه المسألة إطلاقا. يسأل كثير من الناس عن قضية التماثيل وعن قضية الفن التشكيلي. التماثيل نهى عنها الإسلام بنهيه عن الوثنية وعن العبادة، وكان المشركون يعظمون الوثن ويعتقدون أن الضر والنفع يأتي من قبله ويعبدونه زلفى إلى الله. ولما أسلم الحسين سأله رسول الله صلى الله عليه وسلم كم تعبد؟ قال 7 في الأرض وربا في السماء. قال صلى الله عليه وسلم دع عنك الذين في الأرض واعبد الذي في السماء، واعبد الذي في السماء. هكذا كان الإسلام بسيطا وواضحا، أن العبادة لهذه الأصنام والتماثيل هي حرام. فإذا صنعت التماثيل بعيدا عن هذه العبادة
صنعت من أجل التعلم، أو صنعت من أجل الزينة، أو صنعت من أجل منفعة تقوم بها، أو صنعت لغير ذلك من الأغراض خلا العبادة، أو صنعت بطريقة ليس فيها تعظيم، فكل ذلك يكون حلالا. يثيرها أولئك المتطرفون والمتشددون، يعني كيف نرد عليهم؟ مسألة التماثيل هذه ينبغي أن نأخذ فيها بعين الاعتبار ما كان يحدث أيام النبي صلى الله عليه وآله وسلم. يعني كان في تماثيل، إيه شغلة التماثيل؟ استخدامها، هنلاقي إن استخدامها كان للعبادة، يعني ما كانت تقتنى إلا للعبادة، فيعملوا التمثال بإيديهم من عجوة أو من غيره، يعبدوه بعد شوية يأكلوه. فهذا سواء بعد كده ممكن يكون خشب، بعد كده ممكن يكون من الطوب أو غيره، إنما كانت علة صناعة التماثيل هي العبادة. لذلك ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون، ما قالش ما هذه التماثيل، خلاص، إنما قال أنتم لها عاكفون. قالوا إنا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون. علة طبعا، يبقى علة صناعة، علة تحريم التماثيل واقتنائها واستعمالها أو استخدامها هي العبادة، أنهم كانوا يتخذون التماثيل للعبادة. لذلك أنا قلت لازم نحط التماثيل في سياق أيام التشريع. هو صناعة التماثيل من الطين أو على أشكال هل هذا ليس ممنوعا أم كان مباحا عند من قبلنا؟ لا، هو هنا آية لسيدنا عيسى عليه السلام، معجزة. يعني هو يخلق، يشكل، يقدر، يصور شيئا على شكل الطير لأن الله أمره بذلك. أصل أنا لاحظت أن سيدنا سليمان برضو كانت الجن بتعمله تماثيل. صحيح. يعملون له ما يشاء من محارب وتماثيل وجفان. فهل التماثيل هنا المقصود بها التمثال الحقيقي ولا هو التماثيل كانت متاحة في شرع من قبلنا، أم أن التماثيل إذا أمنت العقيدة فهي مباحة؟ نعم. أنا شايف إن هو إذا أمنت العقيدة فهي ليست محرمة، لأن الشاهد في المسألة هو التقديس. نعم. فإن خلت من التقديس، وده اللي قالوا العلماء نفسيهم، أبيح لدرجة إن السيدة عائشة ورد في الصحيح أنها رضي الله عنها وأرضاها كان لديها تماثيل فرس بجناحين. النبي دخل رضي الله عنها معاها كده حاجة كده زي الخيل زي الفرس بس له جناحين. نعم. فقال ما هذا يا عائشة؟ قالت له فرس. قال له في فرس في الدنيا له جناحين؟ قالت أما علمت أن خيل نبي الله سليمان كانت ذات أجنحة؟ فضحك النبي عليه الصلاة والسلام. أليس نبيا وأنت نبي؟ عليه الصلاة. نعم. الدليل على ذلك حاجة جميلة قوي. صحابة النبي صلى الله عليه وسلم فتحوا بلادا كثيرة ووجدوا فيها تماثيل كثيرة جدا، ولم يؤثر عن واحد من الصحابة أنه أمر بهدم تمثال من هذه التماثيل. فإذا خلى من التقديس كان الأولى الترك والإباحة، وهذا ما فعله الصحابة لما فتحت مصر وبعض البلدان وجدوا فيها التماثيل، ولم يجرؤ واحد من الصحابة على تكسير تمثال ولا على إزالته ولا على مثلا. سيدنا عمرو بن العاص ما خدش الجيش وراح كسر أبو الهول. بالظبط كده. شو هي التماثيل؟ إبراهيم عليه السلام هذا قال ما هذه التماثيل، ما قال ما هذه الأصنام، قال تماثيل. وقال الله عز وجل عن سليمان يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل، لم يقل أصنام. وش الفرق بين لفظ تماثيل والصنم يا رجاء؟ الصنم الذي يعبد، التمثال الذي لا يعبد. أنا أتيت بتمثال زينة، حصان باب بيت كذا، يطلق عليه تمثالا. تمثالا. أنا أحترم الرأي اللي يقول ما يصير، ما عندي مشكلة، لكن ما أدخل بدائرة الصنم. تمثال ايرون مان مثلا موجود في مطاعم، تمثال كنتاكي صح، التماثيل موجودة في مدينة الأطفال، في الألعاب، كلها أنت دخلت في دائرة الأصنام، جعلتنا حنا يعني أمة مصيبة. يجب أن يفرق الدعاة بين لفظ تمثال وصنم. تقول والله نوح عليه السلام قوم نوح اتخذوا تماثيل يغوث ويعوق ونسرا ثم بعد ذلك جعلوها أصنام وعبدت.
لا تأتي تقارن الأحكام ليست بالمقارنة، لأن سليمان عليه السلام اتخذ تماثيل ولم تعبد. أنت تضرب مثال على نوح، أنا ضربت مثال على ما بعد نوح سليمان عليه السلام. علمت؟ فلا تأتي تقارن، لا تأتي تقارن. فالشاهد نحن عندنا مشكلة، الجمود أمام النص، الجمود أمام النص. يأتون بسيرة نوح عليه السلام يطبقونها على قرن 2020. زين، لماذا لا تأتي بقصة سليمان أنه صنع تماثيل ما بعد نوح وتطبقها على 2020. Nah, itulah tadi penjelasannya ya. Seperti biasa, ada yang mengharamkan, ada yang menghalalkan. Nah, bagi yang mengharamkan, yang menganggap memang dalilnya, hadis-hadisnya, bahkan ayatnya ya mengatakan haram, ya tidak boleh. Nah, sedangkan bagi yang menghalalkan, ternyata ada dalil yang lain yang cenderung membolehkan. Seperti tadi riwayat dari Aisyah, katanya dulu pernah punya mainan, ya seperti unicorn ya, ada kuda yang bersayap. Misalnya juga di dalam Al-Quran Nabi Sulaiman pernah membuat patung-patung, ya tentu berdasarkan perintah Allah, itu tidak haram. Atau misalnya para sahabat dulu ketika melakukan ekspansi ke beberapa daerah seperti di Mesir, Amr bin As, mereka datang ke sana ya tidak menghancurkan patung-patung seperti patung Sphinx yang ada di Mesir. Jadi kesimpulannya patung itu haram kalau dibuat untuk disembah, sebagaimana dulu memang patung dibuat untuk disembah, dan patung itu tidak haram kalau memang dibuat tidak untuk disembah. Jadi ya biasa-biasa saja kalau misalnya ada patung, misalnya tokoh nasional, supaya kita bisa mengetahui sejarah, mengingat sejarah masa lalu untuk kebaikan masa yang akan datang. Nah, itu menurut saya pribadi ya, tapi menurut teman-teman sekalian bagaimana? Silahkan berikan komentar di bawah. Oke, saya kira demikian video kali ini, semoga bermanfaat dan jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam harmoni.